من الأجازات بنحرمكم من الأجازات والعسكري غلبان في الجيش والعسكري غلبان في الجيش واكل عدس ولابس خيش واكل عدس ولابس خيش عايز الميدان يبقى نظيف، مش عايز الناس تقول ان احنا عملنا مظاهره ووسخنا الشارع، يعني ناس حضاريه ومش بنسخ المكان. الشعب يريد اسقاط النظام، الشعب يريد اسقاط النظام. تحيا مصر، تحيا مصر، تحيا مصر. ارض التحرير وبيتكم فانتصروا. يسقط مبارك واعوان مبارك. يا شباب مصر، هذه الثورة انتم، هذه الثورة ملككم وليست ملكا لاحد اخر، والمطلوب منكم امر واحد فقط، ان تصمدوا في اماكنكم ولا تتحركوا. بشارك عشان مع اخواننا المصريين كلنا طالعين ان شاء الله، عشان عايزين نلم في قانون الطوارئ، وعايزين نرجع اشعه اخواننا خالد سعيد وسيد بلال اللي اتظلموا واتقتلوا في 14 شهر.